صالحه للمخ، صالحه للودنين، صالحه للعينين، صالحه للنيف، الحنجره، الرئه، الصدر، صالحه للقلب، صالحه للكبده، صالحه للكلاوي، صالحه للموتور، صالحه الالتهابات المفصليه، صالحه للطوندون ليغامون ميسكل، صالحه للعروق، صالحه لكل شيء. وان كل الاشخاص يقدروا يستافدوا، وكل الاشخاص يقدروا يستافدوا، كل شيء اختي الي سبيسيال. دابا اشنو باش الناس يبداو يتعلموا هما يكونوا دواهم. دونك غنجمعوا بعض الحوايج اللي عطيناهم قبل، بعض العقاقير اللي عطينا قبل، باش غنخلقوا واحد الوصفه اللي راه خطيره، راه فعاله ممتازه. التجربه هي ام العلوم، هي الكل في الكل. الور نبداو باش ما نطولوش على الناس. غنبداو باش بالثوم. غنبداوها كيف العاده. دابا ولات العاده الناس اللي لي زيترونجي تيبغيو نهضروا معاهم بالفرنساويه، نعطيهم شويه المعرفه. الور غنبداو اون فرونسي وردوها بالعربيه. الور لاي هو الثوم اللي معروف. Des études scientifiques récentes confirment les propriétés quasi miraculeuses de ce bulbe, qui figure parmi les plantes culinaires et médicinales les plus utilisées et les plus efficaces. L'ail, malo, il est tonique, antiseptique, stimulant général, anti-arthritique et fébrifuge. Il est conseillé dans les cas suivants. D'abord, un excès de cholestérol. Depuis les années 1930, environ 70 études cliniques ont permis de montrer que l'ail faisait baisser de façon légère mais régulière les taux de triglycérides et de cholestérol. L'hypertension artérielle. Une quinzaine d'études cliniques ont confirmé cette propriété. Les maladies infectieuses, dont la grippe. Plus de 250 études scientifiques ont prouvé les propriétés antibactériennes et antifongiques de l'ail. Salh les mycoses. Le diabète. 3 essais cliniques ont attesté de l'effet légèrement hypoglycémiant de l'ail. De les diarrhées. De les affections respiratoires et pulmonaires. De la fatigue cardiaque. De la mauvaise circulation, les varices, les hémorroïdes, de les intoxications alimentaires ou tabac ou tabagique, de les rhumatismes, de la flatulence, de les troubles de la sexualité, de les problèmes urinaires. Par ailleurs, des équipes scientifiques néerlandaises ont récemment prouvé l'action bénéfique de l'ail et de l'oignon, entre parenthèses, maintenant, en prévention de certains cancers, notamment des voies digestives, et en usage externe aussi. L'ail est précieux. Écrasé, il soigne la plupart des petites plaies infectées ou non, à condition que ce ne soit pas des dermatoses. Par exemple, les piqûres d'insectes, les cors, les verrues, les kystes. نبدأ بسيطة على اللاي بالفرنساوية، رجعوا بالعربية. الور الثوم منشط، مطهر، مقوي عام، ضد المشاكل المفصلية، ضد الطفيليات. ينصح في الحالات التالية: الكوليسترول. من 1930 تقريبا 70 دراسة كلينيك سيونتيفيك بينوا ولا ظهروا باللي راه الثوم تينقص تدريجيا، ولكن بدوام هذا تدريجيا النسبة ديال الكوليسترول في الدم او ديال التريغليسيريد. يعني الا خديناها بصفة متكررة ومداومة غادي تينقص الصحة، تينقص اليوم ينقص شوية وغدا ينقص شوية وغدا ينقص شوية تتنتهناو منه. دابا جبدنا الكوليسترول، ما تنساوش راه كنا قلنا الكوليسترول زريعة الكتان راه رائعة وراه تذوب التريغليسيريد. راه قلنا الورق الزيتون اوسي، قلنا اليازير، قلنا مريوت، قلنا الورق الخرشف، قلنا الخرطال، قلنا الثوم اللي تنهضروا عليه دابا، قلنا البصل، قلنا الرجله، حتى من لي سيغما دو مايس، حرير الكبار او شعر الكبار، راه هو هادشي كله تيذوب الكوليسترول. قلنا ضد ليبرتونسيون ارتيريال، ارتفاع الضغط الدموي. اش قلنا؟ على الاقل 15 ديال الابحاث كلينيكا سيونتيفيك هذاك اكدوا هاد القوه ديال الثوم وهاد القوه العلاجيه ديال الثوم، خاصه فاش
في لي مالادي انفيكسيوز، الامراض المتعفنه او هذاك. الور اللي عندها مثال بسيط، عندنا لا غريب، الرواح، هذا كامل داكشي كامل. اكثر من 250 بحث طبي اكدوا باللي القوه المطهره والعلاجيه والفتاكه ضد الميكروبات كل شيء ديال وتحت ضد الفيروس، والفيروس راه عندنا مشكل فيه. هلا الور باللي الثوم فتاك بهذا الجراثيم وبالفيروس، حتى من لونتيفونجيك، حتى من الحوايج اللي الطفح الجلدي حتى هو فعال فيه. اخر بحث راه في الانترنت كاين، اخر بحث هذه واحد شهرين ونص ولا 3 شهور خرج من لي زيتازوني باللي الثوم 100 خطره جهد من الاقوى المضادات الحيويه اللي كاينه في الفارماسي. الثوم صنع رباني طبيعي فعال ممتاز، تيفتك بالجراثيم حتى من لي فيروس. الور قلنا ضد لي ميكوز، دونك ضد لي شامبينيون، ضد داكشي الطفح الجلدي غالبا. قلنا ضد الداء السكري، الديابيت. 3 ديال الابحاث العلميه الكلينيكيه برهنوا باللي الثوم تينزل السكر ضد الاغلبيه ديال لي دياري، الاسهالات، خاصه اللي تتكون متعفنه، اختصاص ديالهم الثوم. والحرفه رقم 1 ديالو اشنا هما؟ كلنا المغاربه تنعرفوه وهضرنا عليه حتى عينا، هو الصدر ومشاكل ديال الصدر، مشاكل دريه. راه هادي واحد 5 شهور ولا 6 شهور عاودنا القصه ديال جده الله يرحمها، كيفاش النخيمه عندها لي 2 تيير ديال لي بومون اونكومبري، كيفاش الاتروفي دابور وعاد باش ان تيير اللي بقى الى اونكومبري، وكيفاش تروحات وكنا خايفين عليها وما خلينا ما عطيناها من الدواء بور اكسبكتوري باش تخرج النخيمه وداكشي والو، غير عطيتها شويه الثومه والزيت البلديه وداكشي اللي خرجت من صدرها العجب. الثوم اختصاص للصدر ومشاكل ديال الصدر والمرض الريه راه فيه العجب، حتى الكونسير دريه راه اختصاص ديالو الثوم. واعر اختصاص توتال رقم 1 راه ممتاز، النيف الحنجره وخاصه الرئتين. قلنا ضد لا فاتيك كاردياك، القلب ومشاكل ديال الدوره الدمويه وديال والعياء ديال القلب. ضد لي فاريس لي زيمورويد، دونك توجور مشاكل ديال الدوره الدمويه ديال العروقه، دونك ضد لي فاريس اش غنقول العروقه اللي تيطردقوا في رجلين في كل بلاصه، وضد البواسر الدوالي الساقين لي فاريس. وراه قلنا العروقه هما الكل في الكل، راه هما العروقه تيدوزوا الدم والدم تيدوز الاكسجين والماكله، والعضو اللي ما خدش الاكسجين والماكله تيلوى تيضعف تيكون مشاكل عندنا فيه. ضد التلوثات ديال الاكل او الناتج عن الكارو اللي تيكميو، دونك لي زانتوكسيكاسيون اليمونتير، دونك التسممات الغذائيه وداكشي كامل حرفتو راه تنعرفوا. عقرب قرصاتك عقرب، خذ الثومه في البلاصه بغجها وديرها في البلاصه ديال القرصه ديال العقرب، راه صالحه. حتى الحناش والفاعل، المعده ثقيله، مهرهره، عدم الهضم، الغازات المعويه وداكشي ممتاز. اخر الابحاث ديال الهولنديين لي نيرلندي ياك اخيرا اكدوا القوه والفعاليه ديال الثوم في الحمايه من السرطانات وفي الشفاء من بعض السرطانات، خاصه السرطان ديال المعده وهذاك الدريه والمعده. هذا تاكيد. هو والبصل، الثوم والبصله الاعشاب المعجزه هما، ولا الويفيرا راه اعشاب معجزه. داكشي علاش اليوم غنعطيو واحد الوصفه خاصه سبيسيال ممتازه. هضرنا على العقاقير ديالها، منين نعطيو الوصفه نقدروا نسردوا بالزربه بسرعه، حيت كنا هضرنا قبل، ونعطيو الفوائد ديالها مع شرح الفوائد ديال كل عقل غادي نتكلموا. لا خدينا اختي مثال بسيط، خدينا واحد الحامضه عصرناها، خدينا العصير ديالها درناه في ميكسر في الخلاط. الور الحامض عصرنا هذا الحامض، خدينا حامضه درناها في ميكسر، قشرنا واحد الفص ديال الثوم واحد، من المستحسن نقسموه على النص، نحيدوا القلب ديالو ما تيتهضم تتدوز 2 سوايع. الور لحنا ديك الفص ديال الثوم، خدينا واحد 3 ولا 4 العراش ديال المعدنوس، هزيناه لحناه في داك الميكسر، خدينا واحد 4 معالق صغيره ديال القرفه، نيت بنينه وداك الشيء وتهرس لينا الحرفه وداك الشيء كامل ديال الثوم، وتلددنا الله يعطيك الصحه، زدناها في داك الميكسر، وخدينا واحد الكاس ديال الماء دافي،
دافي عاطي شويه للسخونيه، حيت منين غنطحنو ونصفيو ونخويو في الكاس نلقاوه دافي ما نلقاوش بارد. لا نفطروا يوميا، لا قدرنا نفطروا يوميا بهذه الوصفه راه خرج العقل اللي فيها. بالاحرى لا قدرنا نزيدوا واحد 4 بصله بيضاء حمراء كيما بغيتي هذاك. الا لا قدرنا، بعض الناس ما يقدروا، بعض الناس ما يقدروش، ولكن راه الوصفه المعجزه الشفاء التام لاغلبيه الامراض. قلنا الحامض، عصير حامضه، الماء دافي، عطي شويه للسخونيه باش منين نطحنو غنلقاوه دافي. فص واحد الثوم، واحد 4 معالق القرفه، واحد 3 ولا 4 العريشات ديال المعدنوس. ساهل رخيص هادشي كله، رخيص هادشي كاين. بغينا نزيدوا البصله قدرنا عليها مرحبا، ما قدرناش نجنبوها. وبيان سير ونزيدوا واحد المعلقه صغيره ديال العسل الحر باش حلينا. معلقه ديال العسل الحر وركنا طحلينا كلشي صفينا. هي باش نفطروا قبل من الفطور اول حاجه غينعش العروقه ويحلهم ويبدا لنا من المخ ويشافي جميع مشاكل المخ، واللي عنده الودنين ومشاكل الودنين والنيف وبجميع المشاكل النيف، من السينيزيت، من الرواحات، من داكشي كامل، الحلق ومشاكل ديال الحلق والالتهابات ديال الحلق، ويعطي قتله حتى الحلاق، ينزل البلعوم، جميع مشاكل البلعوم، المعده، اختصاص المعده ويطهرها ويحيد لنا لا دياري ويحيد لنا كل شيء، المصرى الغليظ، الرحمه ليه وتنقيه، هو فين كاين الخبات، راه دقه بطله، راه واعر، صالح للقلب، منشط للقلب، منشط الدوره الدمويه، صالح للكبده، صالح بزاف اختي، الموتور تيربو اش بغينا، رجال ولا عيالات، مسخين، الكل، الالياف، الاعصاب، لي طوندون، لي غامون ميسكل، العظومه، الالتهابات المفصليه، الجلد، جميع مشاكل الجلد، فيه العجب. ب2 فرانك نحميو نفسنا من الامراض ونشافيو نفسنا.